السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نكمل معكم هذه الخدمه هذه كما قلت لكم. كتكون بسبعه الالوان. انا بديت لكم في الجزء الاول، دابا ان شاء الله غنخدم معكم الجزء الثاني. ان شاء الله نكمل الخدمه ديالنا. بداو على بركه الله. انا هادشي راه خدمته كما كيبان لكم. هاد الشيء باقي لي هادشي قلت لكم ديك المره خليت حتى الجزء الثاني ونكملوا. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو بزاف. كما قلت لكم انا الخيط داير على 3 الشعرات والبرا نمره 7. نبداو على بركه الله البنات. كنضرب غرزه هنايا، ها واحد، ها جوج كما كيبان لكم. كنرجع فيهم، ها واحد، ها جوج. كنرجع للثوب هنايا، كنضرب في الثوب، كنرجع ثاني واحد. دابا ما بقيناش كنزيدو غرز من الجنب، كنخدمو عادي. ها جوج. كنرجع في هاد جوج اللي عندي، واحد، ها جوج. كنضرب في الثوب دابا بحال ما هكا. صافي هاد الخيط انا ساليت منه، غنخشي في الثوب بحال ما هكا. نكمل معكم البنات. انا هزيت هاد الخيط هذا اللي بقى ليا ديك النهار هنايا، هو هذا. وعلاش غنخدم ان شاء الله دابا ضربت الغرزه ديالي الاولى وهاد الثانيه. اشنو كندير؟ كنجي لهاد الرويس هذا فين خدمت، فايت ليا خدمت فيه، كنضرب غرزه واحد، كنجي لهنايا كنضرب جوج، كيوليو عندي جوج الغرزات هنا. كنخدم على هاد الخيط هذا باش ما يتحلش ليا دغيا. من بعد غنحيدو، كنضرب في هاد الغرزه اللي عندي هنايا. صافي كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي، واحد، ها جوج كما كيبان لكم. بحال ما هكا. كنرجع تاني فيهم، واحد، ها جوج. هذا الخيط راه خدمت عليه هنايا وعاودت خدمت عليه هنايا. دابا صافي نحيدو. دابا شنو كندير؟ كنضرب في هذه الغرزه هذه، هذا الرويس هذا، كنتمنى البنات يكون باين لكم. كنضرب فيه بحال ما هكا، وكنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي هنايا، واحد، ها جوج. كنرجع تاني فيهم، واحد، ها جوج بحال ما هاد الشكل. كنجي لهاد الرويس هذا راه فايته خدمت فيه. الرويس دائما كنخدم فيه جوج غرزات، وهذا كنخدم فيه بحال ما هكا، واحد، ها جوج. كنضرب في الثوب بحال ما هكا. كنرجع واحد في هاد الجوج اللي عندي. سمحوا لي الخيط بدا يتشنتف ليا. واحد، قلنا ها جوج. كنرجع فيهم في نفس الغرزات اللي عندي، واحد، ها جوج. كنضرب في الثوب بحال ما هكا. كنرجع في هاد الغرزات اللي عندي، واحد، ها جوج. هي هادي الثانيه بحال ما هكا. كنرجع واحد، ها جوج. من بعد صافي كنضرب في الثوب وكندخل الخيط ديالي في الثوب. صافي ساليت منه. كنخلف لون اخر، كما كيبان لكم. انا ساليت من هذا الخيط هذا تنخدم عليه، عاد نحيدو. ملي نركب لون اخر نخدم من النص لهنايا، نخدم عليه ونحيد الخيط باش ما يتعود تسربش ليا الخدمه ديالي. من بعد ما ركبت انا الخيط ديالي هذا على 3 الشعرات، انا غندير هذا اللون هذا. كندير لكم الوان باينين باش تبان لكم الخدمه.
كنجي لهذا الرويس، ردوا معايا البال، كنجي لهذا الرويس هذا، ماشي الرويس، هذا الاولى في هذا الهرم عندي غرزه الاولى والثانيه، كنجي لهاد الاولى هذه كنضرب فيها كما كيبان لكم، كنثبت الخيط ديالي فيها بحال ما هكا، كنجي الغرزه الاولى عندي هنايا كنضرب فيها واحد، هاد الثانيه كنرجع لهذا الهرم هذا حتى هو فيه جوج غرزات، ها الاولى وها الثانيه كما كيبان لكم البنات. انا غنجي لهاد الاولى وغاديش نخدم الثانيه، غنجي الاولى ونخدم فيها كنتمنى الخدمه تكون باينه لكم البنات. كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي هنايا، وحده ها جوج، كنضرب في هذا الرويس، هذا الرويس اللي عندي هنايا كنتمنى يكون باين لكم تاع الهرم، ديك الغرزه الاخرى اللي عندي واحد ها جوج، كنجي لهذا الهرم اللي عندي حتى هو هنايا كنضرب في هذا الرويس ديالو الغرزه الاخرى صافي، كنرجع فيهم كما كيبان لكم. كنجي لهاد الهرم هذا الرويس ديالو، هذه راه فايته خادمه فيها وكنعاود نخدم فيها ثانيه المرات باش نجي لهنايا نخدم غرزه. كنجي هاد الهرم قلت لكم كما قلت لكم عندي فيه جوج غرزات، ها الاولى غنخدمها دابا، الثانيه كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي واحد ها جوج كما كيبان لكم. كنجي للرويس ديال هاد الهرم، كنتمنى البنات الخدمه تكون باينه لكم، كنخدم فيه، كنتمنى البنات الخدمه تكون باينه. صافي هذا الخيط كندير ليه بحال هكا باش نخدم عليه، ماشي دابا تنكون راجعه، كنرجع دابا في هاد الجوج غرزات اللي عندي هنايا واحد ها جوج، كنرجع فيهم ها واحد ها الثانيه. دابا كنشد هاد الخيط كنخدم عليه بحال ما هكا، كنجي لهاد الغرزه هذه كما قلت لكم، هذه راه خادمه فيها كنعاودها هي واحد، كنجي لهذه ها الثانيه، كنجي هاد الهرم فيه جوج غرزات كما كيبان لكم ها واحد ها جوج، كنجي لهاد الاولاني هذا كنخدم فيه. انا خدمت على الخيط ديالي كما كيبان لكم، كنرجع هاد الغرزات اللي عندي هنايا هي واحد ها جوج، كنرجع فيهم ها واحد ها جوج، كنجي لهذا الرويس هذا، كنتمنى البنات الخدمه تكون باينه لكم مزيان. كنجي لهاد الغرزه هذه الاولى ثاني نرجع فيها ها الثانيه، كنرجع فيهم ها واحد ها جوج، كنجي لهاد الرويس هذا كنخدم فيه جوج المرات، قلتها لكم فايته قايلها لكم، كنخدم فيه جوج المرات هذا، كنعاود نخدم فيه بحال ما هكا، كنجي لهاد الغرزه اللي عندي هنايا كنضرب فيها من بعد شنو كندير، كنجي لهاد الهرم عندي فيه جوج غرزات، الاولى وهاد الاولى هي وهاد الثانيه، انا غنجي لهاد الاولى هذه التحتانيه كاع اللي هما ليا لتحت، كنجي نرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي هنا واحد ها جوج، كنرجع فيهم ها واحد
ها جوج. كنضرب في هذا الرويس هذا، هذاك الرويس ديال داك الهرم، كنرجع في هاد الجوج اللي عندي، واحد ها جوج، كنرجع تاني فيهم، واحد ها جوج. انا اخترت هاد اللوينات حيت هما اللي عندي متوفرين عندي في الدار. كنضرب في هذا الرويس، كنضرب فيه جوج غرزات، كنجي لهاد الغرزه هنايا نضرب غرزه، كنجي لهذا الهرم كنضرب الاولى فيه، حيت اصلا الهرم تيكون عندنا فيه جوج غرزات. الاولى دائما كنسبقوها، كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي، واحد ها جوج. كنتمنى الخدمه تكون باينه لكم البنات. كنرجع في هاد جوج غرزات، واحد ها جوج. كنضرب في هذا الرويس هذا ديال هذا الهرم اللي عندي هنايا، كنتمنى يكون باين لكم البنات. كنضرب فيه بحال هكا، كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي، واحد ها جوج. كنرجع ثاني فيهم، ها واحد ها جوج. كما كيبان لكم كنجي لهذا الرويس هذا، كنعاود نضرب فيه غرزه، واخا فيه خادمه فيه غرزه، ها هي. كنضرب هنا غرزه اخرى، كنضرب في هرم عندي فيه قلنا جوج غرزات، عندي واحد ها جوج. كنضرب في هاد الاولى هذه، ها هي ها واحد هي هذا الرويس، ها هي الاخرى عندي جوج. كنجي لهاد التحتانيه هذه كنضرب فيها، كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي هنايا. بغيت نقرا بسالي ليا البنات بحال ما هكا. كنرجع ثاني فيهم، كنضرب في هذا الهرم هذا كما كيبان لكم. هذا الرويس هذا هو فاش كنخدم دابا بحال ما هكا. كنرجع دابا، انا غنخلي الخيط باش نخدم عليه، غنخلف الخيط ديالي ونرجع نكمل معكم. من بعد خلفت انا الخيط ديالي، شنو كندير؟ كنجي لهذا الرويس هذا، لهاد الغرزه هذه كنضرب فيها غرزه كما كيبان لكم، وكنزير بحال ما هكا. كنرجع لهذا الرويس، هاد الرويس هذا الغرزه الثانيه كنضرب فيها كما كيبان لكم. كنرد الخيط انا بحال ما هكا باش نعاود نخدم عليه، ولا نخليه حتى نكون خدامه ونخدم عليه هنايا. المهم كنرجع كنخدم بحال ما هكا، كنرجع في هاد الثانيه كنخدم هذا الرويس هذا ديال هذا خدمه، هذا الخزيه، هذا الرويس راه كنخدم فيه جوج غرزات كما كيبان لكم البنات. كنعاود نقولها لكم، ناكد عليكم باش تفهموا الخدمه. واحد ها جوج. كنضرب دابا كما قلت لكم عندي هنايا جوج غرزات، ها الاولى وها الثانيه. كنشد هذه اللي هما ليا لتحت، كنخدمها كما كيبان لكم بحال الشكل هذا. كنخدم هاد الغرزه الاخرى وهما جوج غرزات، كنرجع فيهم، ها واحد ها جوج. كنجي لهذا الرويس الهرم كما كيبان لكم البنات، كنخدم فيه غرزه. هذا فاش خدمت دابا هو فاش كنخدم جوج غرزات. دابا نخدم هذه واحد ها جوج، نرجع فيهم، الاولى ها الثانيه. كنبقى مستمر على الشكل. كنجي لهذا الرويس اللي قلت لكم قبيله، غنخدم فيه ثاني واخا فايته خدمه فيه بحال ما هذا الشكل.
كما كيبان لكم البنات. كنجي لهنايا كنضرب غرزه، كنضرب دابا في الثوب كما كيبان لكم. من بعد كنرجع كنضرب في هاد الغرزه هذه اللي عندي هنا، وكنضرب في هذه، كنرجع ثاني فيهم، كنرجع في هاد الغرزه تا واحد، ها جوج، كنضرب في الثوب بهذا الشكل هذا، كنرجع ثاني في هاد الغرزه اللي عندي واحد، ها جوج. كنتمنى الخدمه تكون باينه لكم البنات. صافي دابا كنضرب في هاد الغرزه هذه اللي بقات ليا هنايا كما كيبان لكم، كنضرب في الثوب بحال ما الشكل هذا، من بعد كنخشي الخيط ديالي في الثوب. صافي هذا ساليت منه، هاد الخيط هذا تنخدم عليه، غنحيدو. دابا انا خلفت الخيط ديالي، غنجي لهاد الرويس هذا البنات، هذا الرويس كندير فيه غرزه بحال ما هكا كما كيبان لكم. كنجي لهنايا كنضرب غرزه واحد كما كيبان لكم، كنجي لهذا الهرم هنايا كنضرب فيه غرزه، كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي هنايا، وحده جوج غرزات، كنرجع تاني فيهم واحد، جوج. من بعد كنضرب في هذا الرويس هذا ديال الهرم. انا خدامه معكم هي بشويه باش تفهموا البنات. كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي واحد، جوج. كنتمنى البنات تفهموا بحال ما الشكل هذا، واحد جوج. كنرجع دابا كنجي هاد الجهه هادي كنخدم هذا الرويس هذا كنخدمو كما كيبان لكم. كنرجع كنخدم هاد الغرزه هادي اللي كاينه هنايا. دابا شنو كنضرب في هاد الهرم، في هاد الاولى فيه، كنرجع كنضرب ثاني في هاد الغرزه هادي. البنات باش ما نطولش عليكم الفيديو، انا وريتكم الطريقه، غندير لون اخر نوريكم بهذه الطريقه تتفهموا البنات مزيان كما كيبان لكم. كنرجع في هاد الجوج ديالي اللي عندي هنايا، البنات انا غنكمل هاد الخدمه ديالي ونخلف الخيط ديالي ندير لون اخر ونرجع نكمل معكم. البنات انا كملت هاد الجهه كما كيبان لكم، كملتها دابا مكمله بجوج جهات. غندير هاد الخيط هذا هاد اللون تا هو على 3 الشعرات. نبداو على بركه الله. كنجي لهاد الغرزه هذه كما قلت لكم عندي هنايا جوج غرزات، وحده جوج. كنجي لهاد الاولى هذه كنثبت فيها الخيط بحال ما هكا. كنجي للغرزه الاولى عندي هنايا واحد جوج غرزات، كنجي لهاد الاولى كنخدم واحد جوج. كنجي نفس الشيء هنايا عندي جوج غرزات، كنجي لهاد الاولى كناخدها، هي فاش كنخدم كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي
واحد، جوج. كنجي لهذا الرويس هذا، هاد الرويس هو الغرزه الثانيه كما قلت لكم، كنضرب فيه، كنرجع في جوج غرزات اللي عندي الوسط، واحد، ها جوج. كنجي تاني نفس الشيء الرويس الاخر اللي في الجهه الاخرى هو هذا، كنضرب فيه غرزه كما بان لكم البنات. كنرجع في جوج غرزات اللي عندي هنايا، واحد، ها جوج كما كيبان لكم. كنجي لهاد الرويس هذا فايده خادمه فيه، كنعاود نخدم فيه. ها هي يعني بقات عندي غرزه هنايا غنخدمها دابا. هي هنا عندي كما قلنا جوج غرزات، كنجي لهاد الاولى كناخدها كنخدم فيها، كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي، ها هي الاولى، ها الثانيه كما كيبان لكم، كنرجع فيهم، واحد، هي البنات، ها جوج كما كيبان لكم البنات. كنجي لهاد الرويس هذا حتى هو كيتسمى غرزه، كنضرب فيه غرزه، كنرجع، واحد، ها جوج، كنرجع تاني فيهم البنات، واحد، ها جوج. هاد الرويس دايما كنعاود فيه الخدمه، خدمت فيه قبيله ونعاود نخدم فيه دابا، ها هو كنضرب في هاد الغرزه اللي عندي هنايا، كنجي لهاد الاولى اللي في عندي هنا في الهرم، واحد، ها جوج يعني ها الاولى، ها الثانيه، وهاد الرويس كناخدها نخدم فيها، كنرجع، واحد، ها جوج، كنرجع تاني فيهم البنات، واحد، ها جوج، بحال ما هاد الشكل هذا. كنجي لهاد الرويس كنخدم فيه غرزه، كنرجع في جوج غرزات اللي عندي انا هنايا، واحد، ها جوج، كنرجع فيهم، واحد، ها جوج. كنجي لهذا الرويس هذا كنخدم فيه، ها هي خدمته، كنضرب هاد الغرزه هذه اللي عندي هنايا، من بعد كنضرب في الثوب. كنتمنى البنات نكون تنشرح لكم مزيان وفهمتوني. واحد، ها جوج، كنرجع في هاد الجوج اللي عندي، واحد، ها جوج، كنضرب في هذا الرويس هذا اللي عندي هنايا كما كيبان لكم. من بعد ما كنضرب فيه كنرجع في هاد الجوج اللي عندي هنايا، واحد، ها جوج، كنرجع فيهم. انا مبغيتش نطول عليكم الفيديو. كنجي لهذا الرويس هذا كنخدم فيه، من بعد كنجي لهذه الغرزه هذه. دابا خصني انا هذا الخيط نخدم عليه هذا كما كيبان لكم، كندوزو من هذه الجهه، كنجي من هنايا كنخدم عليه بحال ما هكا، كنجي لهاد الغرزه اللي عندي هنايا كنضرب فيها كما كيبان لكم، كنجي لهاد الغرزه هذه انا نحيدو، من بعد كنجي للثانيه كنرجع في الغرزات اللي عندي،
ولا عود تدخلوه لداخل. انا خرجته على برا، ممكن لكم نتوما تدخلوه لداخل. كنجي لهاد الرويس هذا عندي هنايا، نحيد انا الخيط باش تبان لكم الخدمه. انا حيدت الخيط، كنضبطب في هذا الرويس، كنرجع في هاد الجوج غرزات اللي عندي، واحد ها جوج، كنرجع تاني فيهم البنات، واحد ها جوج، كنضرب في هذا الرويس هذا اللي عندي هنايا كما كيبان لكم. كنجي كنضرب هاد الغرزه اللي عندي هنايا، من بعد كنجي لهاد الهرم كنهز منه غرزه الاولى، ها هو كنرجع نخدم هادو، واحد ها جوج، كنرجع فيهم، ها واحد ها جوج، كنجي لهاد الهرم كنهز الغرزه الثانيه هي هاد الرويس هذا، كنرجع واحد ها جوج، كنرجع فيهم البنات، واحد ها جوج، كنجي لهاد الرويس هذا راه فايته خدامه خدمته، كنعاود نخدمو كما قلت لكم بحال ما هكا. كنضرب هاد الغرزه هذه اللي عندي هنايا، من بعد كنضرب في هاد الهرم، دائما كيكونوا عندي فيه جوج غرزات، كنضرب في هاد الاولى بحال ما هكا، كنرجع فيهم، واحد جوج، واحد جوج. كنضرب دابا في هذا الرويس هذا، الخيط سالا ليا البنات كما كيبان لكم، واحد جوج، نرجع فيهم، واحد ونخلف الخيط ديالي، بحال ما هكا. صافي نخلف الخيط ديالي ونكمل معكم. من بعد ما خلفت الخيط ديالي كنجي لهاد الغرزه اللي عندي هنايا، كنثبت فيها الخيط بحال ما هكا، كنجر الخيط عندي، صافي كنخدم هاد الغرزه هادي، هاد الرويس هذا اللي فايته خادمه، واحد كنجي لهنايا كنخدم هادي جوج، من بعد كنضرب في الثوب كما كيبان لكم، كنضرب دابا في الثوب بحال ما هكا، كنرجع واحد جوج، كنرجع تاني فيهم، واحد جوج، كنضرب في الثوب دابا، كنرجع نحيد انا هذا الخيط ديالي، صافي كنرجع كي قلت لكم فيهم، كنرجع واحد جوج، كنرجع جهه كنرجع تاني فيهم، واحد جوج، صافي كنضرب في الثوب بحال ما هكا، كنخشي الخيط ديالي في الثوب ونخلف الخيط ديالي ونرجع نكمل معكم البنات. صافي البنات انا خلفت الخيط ديالي، كنجي لهذا الرويس هذا الفايته خدمه فيه، بحال ما هاد الشكل، كنجي لهاد العوينه هذه اللي عندي هنايا كنخدم فيها، كنضرب في هاد الغرزه هذه
كنرجع كنضرب في هاد الغرزه هذه كما كيبان لكم. كنجي هنايا كنضرب بين هذوك الخيوطه، كنضربهم، كنجي نرجع فيهم حيت ها جوج، كنجي لهاد الرويس هذا تاع الهاره كنضرب فيه، كنرجع بحال ما هاد الشكل هذا حيت ها جوج، كنرجع تاني فيهم البنات. انا بلا ما نطول عليكم الفيديو دابا الطريقه راه فهمتوها البنات بهذا الشكل هذا. صافي البنات غنكمل انا الجهه ديالي بحال هاد الجهه ونتلاقى معكم بلا ما نطول عليكم الفيديو. البنات انا ساليت دابا الخدمه ديال هاد الجهه حتى هي ساليتها كما كيبان لكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، الجزء الثالث ان شاء الله نكمل معكم فيه الخدمه. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، تنتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. شكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم، كنشكركم بزاف المتابعه ديالكم ليا. كنتمنى ديروا اشتراك وتفعيل الجرس.